أشهد أن لا إله إلا الله، سبحانه ما أكرمه بعباده وما أحلمه عليهم وما ألطفه بهم سبحانه. عباده سوانا كثير، لكن ليس لنا رب سواه، لا معبود بحق إلا الله جل في عليائه. من نعبد وهو الإله المقصود، من نرجو وهو الإله المعبود، صاحب الكرم والجود، لا إله غيره ولا رب سواه، خالق الخلق من عدم، مسبغ النعم، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير، لا راد لحكمه ولا معقب لأمره، لا راد لحكمه ولا معقب لأمره، لا باسط لما قبض ولا قابض لما بسط، لا معطي لما منع ولا مانع لما أعطى جل في عليائه. أحق من ذكر، وأحق من شكر، وأحق من عبد، وأحق من حمد، أرأف من ملك، وأعدل من حكم، وأنصر من ابتغي، وأمنح من أعطى. السر عنده علانية، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، لا يعزب عنه مثقال ذرة، لا تخالطه الظنون، ولا يصفه الواصفون سبحانه وتعالى، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. ولمعرفته سبحانه وتعالى أنزل الكتب وأرسل الرسل وعرف بذاته العلية سبحانه وتعالى. ويكفي أن الله عز وجل قال: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. يكفيه أنه عرف بنفسه فقال: إني أنا ربك. عرفنا بنفسه من غير حاجة، إنما منه وكرم وفضل سبحانه وتعالى. لو ألقى بعبيده جميعا إلى النار لما ظلمهم جميعا، إنما من منته ورحمته عرف بنفسه لنعبده سبحانه وتعالى على بصيرة وعلم. فما أشرف المعرفة بالله، وما أجل العلم بأسماء الله وصفاته، أشرف العلوم وأزكاها عند مولاه.